صح شريبتك سيد الرئيس، ربي يعينك سيد الرئيس. في غضون حملة سيادتكم ضد ما يعرف بالمناولة في القطاع الخاص، واللي سيادتكم اعتبرتوه عبودية. للأسف أيضا سيد الرئيس في 2024 للأسف فما بعض المؤسسات الخاصة قاعدة تعطي في الخدام في شهريته، قاعدة تخلص في الخدام من غير بطاقة خلاص. وفي المنظومة الشغيلة سيد الرئيس بطاقة الخلاص تعتبر كرامة العامل وبطاقة التعريف المواطن كعامل. شوف لنا حل شيء سيد الرئيس في الحكاية هذه، من غير ما نحكيو عاد على الطور القضائي في القضايا الشغلية اللي ضحك سيد الرئيس. القضايا الشغلية في 2024 في تونس تقعد ب3 سنين و4 سنين، والمشتكي يحرص باش يجي يحضر في الجلسات، وصاحب المؤسسة عادي كي ما يجيش، معناتها كي تبعث له محكمة استدعاء معناها عادي كي ما يجيش عادي معناها. أي ربي يعينكم سيد الرئيس.